بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بعون الله تعالى راح أعمل معاكم فيديو مختلف عن فيديوهات السابقة. راح نعمل مع بعض تجربة كاملة على لبن الكثير من البداية للنهاية. يا ترى فكرتوا في يوم من الأيام إنكم بتقدروا تنتجوا مشروب صحي وقوي مثل الكثير في بيتكم وبأبسط الطرق؟ اليوم راح أشارككم تجربتي الكاملة لتكثير حبيبات الكثير، ومش بس هيك، جربت أشياء كثير ناس ما جربوها. جمدت الكثير ورجعته للحياة من جديد، واستخدمت أنواع حليب مختلفة: بقري، غنم، حليب سائل، وحتى حليب بودرة. شو اللي زبط وشو اللي فشل، وأي نوع حليب أعطى أفضل طعم وأقوى فائدة؟ كملوا معي الفيديو للآخر لأنه في مفاجآت ما بتتوقعوها. وأكيد قبل ما نبدأ لا تنسوني من اللايك والاشتراك في القناة. بسم الله وعلى بركة الله نبدأ. أول خطوة راح أبدأ فيها تجهيز الحليب. عندي هون 4 لتر حليب بقري، بصف فيهم كثير كويس. بعد ما صفيتهم راح أخذهم وأرفعهم على الغاز، وبشعل النار تحتهم. بمجرد يغلوا مباشرة بطفي النار تحتهم، وضروري ما تخلوه يظل يغلي. رفعت الطنجرة عن الغاز وبتركها تبرد، وبعد هيك بفرغها بعلب نظيفة ومعقمة، وأهم إشي تكون يا قزاز يا بلاستيك غذائي، وبدخلهم الثلاجة بيعيشوا داخل الثلاجة أسبوع كامل. الآن راح أفتح معاكم عينة الكثير اللي وصلتني. بعد ما فتحتها بفرغها داخل مصفاية بلاستيكية وثقوبها جدا ناعمة زي الشاش، وببدأ أحمم الكثير بمية معقمة أو مفلترة. طبعا اللبن اللي كان محفوظ داخله الكثير بتخلص منه، لا تشربوه. وهاي شكل حبيبات الكثير عن قرب. الآن راح أخذ العينة وأوزنها. وزن العينة طلع عندي 31 غرام. الآن باخذ العينة وبفرغها بكوب قزاز وبضيف فوقهم الحليب. العينة بتحتاج من 250 مل لغاية 300 مل من الحليب، بمعدل 100 مل لكل 10 غرام من الكثير. بعد هيك بقلبهم بمعلقة خشب أو سيليكون أو بلاستيك، وبغطي وجه الكوب بقطعة قماش أو شاش أو فاين مطبخ. المهم الكثير يظل يتنفس، والأغطية لازم تكون نظيفة. باخذه وبدخله داخل خزانة نظيفة وما فيها روائح ولا رطوبة. أهم إشي تكون معتمة وفيها نسبة أكسجين كويسة والحرارة معتدلة، وبتركه داخل الخزانة 24 ساعة. بعد مرور 24 ساعة صار بالشكل اللي واضح قدامكم. الكثير تغذى وحول الحليب للبن. بقلب حبيبات الكثير بلطف وبصفيهم. بعد ما صفيتهم بكون حصلت على أول كمية من لبن الكثير.
وهذا قوامه واضح قدامكم. سماكته عادية وفيها مطة بسيطة، لكن بس يدخل الثلاجة راح تلاحظوا إنه ثقل. الكبير كائن حي بحب النظافة، عشان هيك لازم بعد ما نصفيه وناخذ عنه اللبن نحممه بمية معقمة أو مفلترة. بضل أضيف فوق المي لحتى حبيبات الكبير تلمع زي المرجان. وبرجع بخمره بنفس الطريقة، وبستمر بهاي العملية كل يوم. باخذ عنه اللبن وبرجعه للحليب. كل ما أخذته من اللبن لازم مباشرة يرجع على الحليب، بده غذاء متواصل ولا بضعف وبموت. وكمية الحليب بتزيد كل ما زادت كمية الكبير. وهون بعد شهر متواصل من الاهتمام فيه كل يوم، شوفوا كيف الكبير عبى عندي الكاسة. ونفس الإشي بدي أغسل حبيبات الكبير وأصفيها كثير كويس من المي وأوزنها معاكم، ونشوف قديش صار وزن الكبير بعد مرور شهر من الاهتمام المتواصل فيه. قبل 25 سنة أنا اشتغلت بحبيبات الكبير. كانت أمي الله يعطيها الصحة وطولة العمر تعاني من سرطان القولون. وقتها خالي الله يحفظه أعطاني عينة من فطر الكبير واشتغلته وتكاثر عندي بشكل مش طبيعي، وأي حدا كان بحاجة أعطيته منه. بعد مدة بفضل رب العالمين أمي تشافت، وأنا ما كنت أعرف قيمته ولا كيف ممكن أحفظه مدة طويلة. والناس اللي حوالي اكتفوا منه، وللأسف الشديد اتخلصت منه. واليوم بعد مرور 25 سنة لأني أخذت مضادات حيوية قوية نزلت مناعتي بشكل كبير، صرت أنا بحاجته. بحثت عنه وأخذت وقت لما لقيت مصدر موثوق أجيب منه العينة، وكنت أشوف أسعار مبالغ فيها توصل 85 دينار ل 30 غرام. ضليت أبحث لأني شعرت إنه في استغلال. لما عثرت على مصدر سعره معقول ومناسب للكل، يعني هاي العينة اللي جبتها وزنها 31 غرام، سعرها 25 دينار واصلة لباب البيت. إذا أي حدا فيكو حاب يبدأ نفس التجربة وبحاجة حبيبات فطر الكبير تعزز صحته ومناعته، راح أترك لكم تفاصيل من وين جبتها في التعليق المثبت أسفل الفيديو. وزن الكبير صار عندي 45 غرام، يعني زاد 14 غرام خلال شهر. الآن لازم ينتقل على وعاء زجاجي أكبر لأنه بده كمية حليب أكبر. ونفس الإشي بضيف فوق الكمية المناسبة من الحليب وبغطيه وبتركه يتخمر داخل خزانة المطبخ لمدة 24 ساعة ثانيات. واستمريت على هاي العملية لمدة 2.5 شهور حتى العينة عندي عبت الوعاء زي ما انتم شايفين قدامكم بالضبط. الآن بدي أصفي الكبير وأخذ اللبن، وكمية اللبن صارت تطلع عندي أكبر إذا ملاحظين. ونفس الإشي راح أحممه بمي مفلترة أو معقمة
وأوزنه ونشوف بعد مرور 2.5 قديش كمية الكبير صارت عندي. أصل الكبير برجع لشعوب القوقاز، كانوا يحفظوا الحليب في أكياس مصنوعة من جلود الحيوانات، ومع الحركة والتخزين كان الحليب يتخمر بشكل طبيعي بسبب البكتيريا والخمائر الموجودة بالبيئة. مع الوقت اتكونت كتل بيضة صغيرة داخل الأكياس، لاحظوا إنها السبب في تخمير الحليب وتحويله لمشروب صحي أعطاهم طاقة وقوة لأجسامهم، فصاروا يحتفظوا فيها ويغذوها بالحليب. ومن هون ظهرت حبيبات الكبير، ومع الوقت البكتيريا النافعة الموجودة بالكبير اتطورت حتى وصلت 60 سلالة. يمكن إحنا عندنا كان زمان على أيام جداتنا إشي مشابه، كانوا يحفظوا اللبن داخل كيس صغير مصنوع من جلد الماعز، يحكوله ضبية، يظل اللبن داخلها أشهر وهو معلق بالهواء. اللبن كان يشتد ويصير طعمه أطيب، وكانوا ياخذوها معاهم على رحلة الحج اللي كانت تستمر 6 أشهر ويظل زي ما هو. يمكن كانت تتشكل داخله هاي الحبيبات، عشان هيك كانت تحفظه لفترة طويلة. طبعا غذاء الكبير الأساسي هو اللاكتوز الموجود في الحليب، عشان هيك لبن الكبير قليل اللاكتوز. أنا حاليا شغالة على فكرة كبير الماء، عشان الأشخاص اللي ما بيقدروا يشربوا الحليب ومشتقاته يقدروا يستفيدوا من البكتيريا النافعة الموجودة بالكبير، لكن بطريقة ثانية. وزن الكبير بعد مرور 2.5 من الاهتمام المتواصل 113 غرام. الآن راح أنقله لوعاء أكبر يتناسب مع حجمه. بعد ما فرغت الكبير بضيف فوق الحليب بمعدل 100 مل لكل 10 غرامات من الكبير، والحليب اللي ضفته عليه بهالمرحلة حليب الماعز. أما الحليب اللي استخدمته بالمراحل السابقة كان حليب بقري، ونفس الإشي بغطيه وبحتفظ فيه بخزانة المطبخ، وبضل مستمر بنفس الخطوات كل يوم. بعد مرور 2 تانيات الكبير عبى عندي الوعاء كامل. بقلبه بلطف وبصفيه. لبن الكبير مشروب صحي مليان فوائد، أهمها إنه بيساعد على تحسين الهضم وبيخفف النفخة والغازات، لأنه فيه بكتيريا نافعة بتنظم الأمعاء. كمان بيساعد على تقوية المناعة وبيخلي الجسم أقوى ضد الأمراض. غير هيك بيساعد الجسم يمتص الكالسيوم والمعادن بشكل أفضل، وبكون أسهل على المعدة من الحليب العادي لأنه فيه لاكتوز أقل، وبدعم صحة القولون وبخفف اضطراباته وبقلل الالتهابات في الجسم. وكمان من أقوى ميزاته إنه غني جدا بالبكتيريا النافعة اللي بتجاوز عدد سلالاتها 60 سلالة، بينما اللبن العادي في أنواع أقل بكثير بتتجاوزش ال5 سلالات في أحسن الأحوال. هذا التنوع الكبير هو اللي بيخلي الكثير تأثيره أقوى على توازن الأمعاء وصحة الجهاز الهضمي. شوفوا هون بسم الله ما شاء الله الكبير بحليب الماعز. إذا ملاحظين كمية لبن الكبير صارت عندي تكثر. بالمراحل الأولى كانت تعطيني نص كوب لغاية كوب، يعني استهلاكي اليومي. بعد هيك صار يزيد عن حاجتي، صرت أحتفظ فيه داخل عبوة أشرب اللي أشربه منه، والباقي أعمل منه وصفات تانية. في يوم من الأيام رح أشاركها معكم. لبن الكبير اللي بيزيد عن حاجتكم بتقدروا تحتفظوا فيه لمدة بتصل 3 أسابيع داخل الثلاجة. الآن رح نحممه ونشوف قديش صار وزن حبيبات الكبير. الآن
حابة أعطيكم شوية ملاحظات. أهم إشي لما بدكم تشتغلوا بالكبير، الأدوات اللي بدكم تستخدموها بكل مراحله ضروري تكون بلاستيكية أو خشبية أو سيليكون أو قزاز أو ميلامين. ممنوع تقربوا عليه أي إشي معدني ولا تلمسوه بإيديكم، بضعف وممكن يموت. ثاني إشي، الوعاء اللي بدكم تخمروا فيه ضروري يكون من القزاز، والمي اللي بدكم تحمموه فيها لازم تكون مفلترة أو معقمة. إذا استخدمتوا مي من الحنفية ما بتحملها وبموت. ولازم تكون حرارة المي معتدلة بدرجة حرارة الغرفة. بالنسبة للحمام، أول ما بتيجيكوا العينة بتحمموها كل يوم لمدة 3 أيام. بعد هيك بصير الحمام كل أسبوع مرة، يعني بتصفوه من اللبن كل يوم وبترجعوه بدون حمام على وعاء زجاجي وبتضيفوا له الحليب، وبعد أسبوع بتحمموه. هو كائن بحب النظافة بس ما بدنا نبالغ ونضعفه. وبالنسبة للألوان، هو كائن بحب الألوان الفاتحة وخاصة اللون الأبيض. بالنسبة لمدة التخمير، بالصيف غير عن الشتاء. بالصيف مدة التخمير 24 ساعة، أما بالشتاء ممكن توصل ل 48 ساعة. أنا كنت أخليه 36 ساعة بالشتاء. بالنسبة لطعمه وقوامه، مذاقه حامض محبب، فيه لمسة فوار خفيفة، وهذا الإشي بخليه منعش. وقوامه خفيف، في مطة بسيطة، بس يدخل الثلاجة بصير قوامه أثقل. صار وزن الكبير عندي 213 غرام بعد مرور ما يقارب ال6 شهور. زاد الكبير عندي من 31 غرام ل 213 غرام. طبعا خليت عندي حاجتي ووزعت الباقي. الآن راح نعمل تجارب مختلفة على الكبير. الجزء الأول من الفيديو كان عبارة عن تكثير الكبير وتجربته بحليب الأبقار وحليب الماعز. الآن راح أجربه بحليب البودرة. بضيف معلقتين كبار حليب بودرة داخل الكوب. بضيف فوقهم كوب مي مفلترة أو معقمة. بقلبهم لحتى الحليب يذوب عندي بشكل كامل. وبعدين بضيف عليهم 30 غرام من حبيبات الكبير. وبغطيهم وبتركهم بخزانة المطبخ لثاني يوم. ثاني يوم كان الحليب عندي متخمر، وهذا الإشي بيعني إنه الكبير بينجح بحليب البودرة. قلبتهم بلطف وصفيتهم. هسه ممكن تسألوني، طيب ما بدنا نجمده وما بدنا نشرب عنه كل يوم، شو نعمل؟ تقدروا تعملوا له عملية التخمير البطيء، بس تضيفوا عليه الحليب. لا تحطوه بخزانة المطبخ، دخلوه الثلاجة وغطوه بغطا محكم واتركوا بالوعاء فراغ. بقعد بالثلاجة العادية مدة أسبوع. بتقدروا تطلعوه وتصفوه وتحمموه وترجعوه على وعاء جديد، وبتضيفوا له حليب وبتدخلوه الثلاجة مرة تانية. لا تخلوه يتأخر عن أسبوع لأنه بكون استهلك غذائه وبحاجة للغذاء. وكمان لما تطلعوه من الثلاجة وتحمموه، بتحمموه بمي مفلترة باردة لأنه بكون بارد. ما بدنا نصدم الكبير. الآن رح نعمل التجربة على الحليب السائل المبستر. بضيف 30 غرام حبيبات كبير داخل وعاء زجاجي، وبضيف فوقهم كوب من الحليب السائل، وضروري يكون الحليب كامل الدسم. بقلبهم مع بعض كثير كويس، وبعدين بغطيهم وبتركهم بخزانة المطبخ لثاني يوم. وثاني يوم كان الحليب عندي متخمر، وهذا الإشي بيعني إنه الكبير بينجح بالحليب السائل. بدكم تسألوني أي نوع حليب أفضل؟ أكيد الحليب الطازج، لكن حليب البودرة والحليب السائل
خيار للناس اللي بتواجه صعوبة كبيرة بالحصول على الحليب الطازج، لأنه الكثير نفسه بعطي فائدة كبيرة مهما كان نوع الحليب، بس نوع الحليب بحدد قوة هاي الفائدة. حليب الأغنام والأبقار بعطي الكثير غذاء أكثر، فبالتالي بيصير عندي تخمر أقوى وقيمة غذائية عالية وطعم أفضل، بينما الحليب السائل والبودرة بعطي الكثير غذاء أقل، فبالتالي القوام والطعم بكون أضعف. والحليب السائل لسه أفضل من حليب البودرة بكثير. وآخر تجربة راح نجمد حبيبات الكثير ونعمل لها حالة سكون ونرجع ننشطها ونشوف النتيجة. بضيف 30 غرام داخل عبوة بلاستيكية، وبضيف فوقهم حليب يغطي حبيبات الكثير بدون ما يزيد ويرتفع عنهن. والعبوة لازم تكون كبيرة بحيث ينترك فيها فراغ زي ما انتم شايفين قدامكم. بدخلها الفريزر لغاية شهر، وبعد مرور شهر بطلعها من الفريزر وبتركها بدرجة حرارة الغرفة لحتى تذوب بشكل كامل. بعد هيك بصفيها كتير كويس، واللبن اللي بنزل منها بتخلص منه. بعد ما صفيتها بغسلها كتير كويس وبصفيها من المي. وبرجع بحطها داخل كاسة وبضيف فوقها حليب، وبقلبهم مع بعض بلطف وبغطيهم وبدخلهم خزانة المطبخ لمدة يوم كامل. ثاني يوم كانت بالشكل اللي واضح قدامكم، حبيبات الكثير رجعت اتنشطت وخمرت الحليب. ولهون بكون خلصت معاكم الفيديو. إذا وصلتوا معي لهون ولسه ما حطيتوا لايك للفيديو بتمنى تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة إذا لسه مش مشتركين، وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. وأكيد لا تنسوا تشاركوا الفيديو مع أهلكم وأحبابكم. والآن أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. بنلتقي إن شاء الله بفيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.